يا ابو الصحاب، عامل ايه؟ يا رب تكون كويس. بمزاجي هظهر زي ما عايز قناتي. انا هعتذر بس على الناس اللي بتسأل علينا ما بتظهرش اما بنغيب كام يوم، دي اللي اعتذر لهم، بعتذر للناس دي. اما الناس اللي بتيجي وقت اللي هي الزياره، عارف، مباريات، حاجه على الزمالك، حاجه على انا جاي، دول ناس خفافه ما يشغلناش. يعني اللي يشغلونا الناس اللي مكملين معانا وبيسالوا علينا فين الحلقه، ما بتتكلمش ليه، مختفي ليه، ده بعتذر لهم. تعالى بقى، جاي لك النهارده بحلقه ما تخافش من السقف. اتقل كده. هنقول لك التوقعات بتاع انبي والزمالك، اهلي، بيراميدز، وهنقول لك شويه احداث والدوري رايح فين. ده مش بس كده، دونجا رايح الاهلي. هي المشرحة ناقصة قتلة. هتعرف كل حاجه جوه بالنسبه الاخبار. معانا شويه اخبار برضك مهمه، ده غير التوقعات. فيا ريت يا صاحبي تكمل معايا الحلقه للنهايه. فلو وحشتك بقى صاحبي اليوم ده ولا اليومين هشوف يعني تعمل لي بقى لايك بعدد شعر لا كتير قوي عدد شعر بقى. مش كده، اعمل لايك. اي حد يتفرج علينا اعمل لايك. لو جديد مش مشترك في القناه اشترك في القناه، ويا ريت تشير الفيديو، هيساعد ان الفيديو ينتشر. وما تنساش الصلاه على النبي عشان ناخد كلنا ثواب. ويلا نبدا. يلا نبدأ بإيه يا خفاجة؟ نبدأ بدونجا. دونجا يقترب من النادي الأهلي. لقيت بعض الصفحات، والله سألت يعني كل حاجة اللي بتتردد دونجا علشان فرقته هبطت والكلام ده كله، وفي صفحات كتبت وبالفعل الأهلي بيفتح خطوط والكلام ده كله. تعال نسمع الفيديو ده وهقول لك المعلومة الحقيقية بالنسبة للي بيحصل. تعال نسمع الأول الفيديو ده. النجم السعودي هبط لدوري الدرجه الاولى اللي بيضم نبيل عماد دونجا. غالبا دونجا مش هيكمل معاهم في دوري الدرجه الاولى، وممكن جدا يعود للدوري المصري. ممكن نشوفه بالقميص الاحمر الموسم المقبل، لان الاهلي بيدور على بديل اليو ديانج، فممكن نشوف دونجا في الاهلي الموسم الجاي. تمام. مين اللي قال الكلام؟ انا بقول لحضرتك انت اللي معلومه. بتقول الكلام ده؟ انا معلومه عندي. مؤلف يعني؟ لا معلومه عندي يا كابتن. معلومه من مين؟ من مصادر مين اللي هيديك معلومه؟ ايوه في انت حاجة مش زي عايز كده؟ دونجا يلعب في الاهلي يعني؟ كابتن إكرامي في اللقطة ديت هقول لك بعد الفاصل، ما مش هينفع اسحبها على الهوا. دونجا مين اللي يقترب من الاهلي؟ علشان والله اكون والله سالت يعني، حتى مش بتريق على دونجا. على فكره دونجا لو موجود احسن من احمد ربيع، والله احسن من اي واحد موجود دلوقتي، عشان برضك ندي كل واحد حقه. بس فكره ان الاهلي يفتح خطوط مع دونجا بناء على ايه؟ يعني احنا بعنا دونجا اصلا مليون دولار، بالراحه خالص اهو، احنا بعنا دونجا بمليون دولار، فرقته هبطت، فالاهلي لما يجي يشتريه، هو دونجا وقع سنتين اتنين، فالاهلي هيشتريه. فاقنعني، الاهلي هيدفع في دونجا مليون دولار؟ ده مش بس كده، هل دونجا فيه مميزات يعني ان الاهلي يحتاجه؟ دونجا فوق ال 30، دونجا واخد داخل في ال 31 اهو. فاما يجي يدور على بديل اليو ديانج يفكر في دونجا ويروح يشتريه بمليون دولار. طب اما يبقى فري ساعتها هيبقى الموضوع واقعي شويه، هيبقى الموضوع سهل شويه. امال فكره ان الاهلي هيروح يشتري دونجا، هي المشروع ناقصه يعني بجد والله. طب ما عندك احمد اصلا رضا، افضل يعني بالنسبه لي من افضل الديفندرات المصريين موجود، غير طبعا مهند لاشين ان الاهلي داخل فيه، عشان في ناس بتقول لك هتشوف مع نهايه الميركاتو هتشوف الاهلي لو اصر وعايز يكمل مع مهند لاشين هيبقى افضل خيار. ممكن يلعب على مروان عطيه. يا عم خفاجه ما تزودهاش قوي، مهند لاشين ده هو اللي غلطان في الجون بتاع الزمالك. ما ايه يعني ما يغلط يا عم، انت بتشوفه على ارضيه الملعب، الواد قائد، الواد عنده غل، الواد بيعرف يملى الملعب، الواد بيعرف يزيد في الملعب، عنده امكانيات كويسه. مهند لاشين من افضل مركز 6 في الدوري المصري. احنا هنا بنتكلم على دونجا، حصل ما حصلش، الاهلي ما فكرش اصلا. المعلومه دي جابوها منين ما اعرفش، بكم جابوها من الاستاذ خالد طلعت. فبناء على كده كان الكابتن كوكي قاعد قال له انت جايب المعلومه منين؟ مين اللي قال لك المعلومه دي؟ فكان مهيب رد عليه قال له انت مش عايزه في الاهلي؟ كان عايز يقول لفظ بس الكادر قطع. مش محتاج، مفيش دونجا في النادي الاهلي، ومفيش اصلا معلومه بتقول بكده، ومفيش حد اصلا حتى عن طريق وكلاء ووسطه والكلام ده كله حصل من تبع دونجا ان هو يكلم النادي الاهلي. ما حصلش كده يا صاحبي. انا قلت لك المعلومه وقلت لك الكلام اللي داير. انت بقى وجهه نظر كاهلاوي، طبعا كزملكاوي هتقول طبعا احنا ما صدقنا بعنا عشان ناكل اللي عندنا. هترجع دونجا فين؟ انت عايز ترجعه يبقى تشتريه، اما بعقده يبقى فري ساعتها ونفكه كده ربنا يحل. يعني انت كاهلاوي شايف اللي تدفع في دونجا مليون دولار؟ ما هو طبيعي يعني الفرقه اشتريته بمليون دولار، هتسيبه لك بايه يعني؟ باقل من كده؟ لا هتسيبه لك بنفس الرقم. انت شايف ان الاهلي يدفع مليون دولار ويشتري دونجا ويلعب في النادي الاهلي؟ وجهه نظرك في الكومنتات، احنا يعني كل واحد يقول وجهه نظر. تعال بقى للخبر اللي بعد كده. انا لما شفته في الاول ما صدقتوش، بس نادي الزمالك اعلن عنه بشكل رسمي، وانا لما شفته يعني وقريته بطني كركبت، بدات توجعني عشان السيناريو ده كان اتكرر او الاهلي بداوا
فبناء على كده كان الموسم ده اللي الاهلي خسر فيه نهائي افريقيا وفي جمهور اتسدد باقساط. يعني الموضوع كله زي ما انت شايف قدامك، تعالى افهمك القصه. الزمالك يعلن عن توفير رحلات لجمهور الراغبه عن مؤازره الفريق بمباراه ذهاب نهائي الكونفدراليه امام اتحاد العاصمه الجزائري، مع توفير ميزه الاستثناءات تمثل في امكانيه التقسيط لمده 12 شهر بدون فوائد وبدون مقدم. يعني اللي عايز يسافر الماتش بتاع الكونفدراليه في النهائي في الجزائر من الجمهور، يعني اللي انا عارفه الموضوع هيكلف 40,000. يعني ال 40,000 دول هتدفعهم على 12 شهر. انا ما اعرفش هيقسموها ازاي، بس هو بيقول لك بدون فوائد والكلام ده كله. فانا من وجهة نظري حاجه زي ديت اصلا بتعلنها، فانت بتعلنها للجمهور الغلبان بقى. ما تقنعنيش راجل، ما هو راجل اعمال عارف، هو راجل كويس، ناس معاها بيزنس والكلام ده، عارف ميعاد السفر فهيسافر بينا، مش محتاج تقسيط والكلام ده كله، صح؟ فانتوا بتعلنوا للناس الغلابه، هو الاعلان بالتقسيط والكلام ده فانا شايف واحد يعني بيطلع عينه في حق التذكره، ويبقى يوم اصلا صعب مواصلات واكل وشرب والكلام ده، بيكلف معاه 1000 ولا 2000، فالدنيا بتبقى صعبه اصلا معاه في ماتش هنا في بلده، ما بالك بره ويلتزم بالتقسيط ليه؟ يعني تعلن عن ده ليه؟ هتقول ما هو مزاجه يا عم، اللي عايز يروح يروح، بس انت بتعلن للفئه البسيطه، انت مش بتعلن للفئه، يعني الفئه اللي معاها يعني محتاجه تقسيط مش هتقسط، ما الفئه اللي معاها هتسافر عادي، معاها تاشيره وتسافر وخلاص. انت بتعلن للفئه البسيطه، والفئه البسيطه يا ابني ما تدبسش نفسك، وقلناها المكان برضك في الاهلي. يعني انت تدبس نفسك ليه في اقساطه؟ بتحب الاهلي، بتحب على عينه وراس، عرفت تروح هنا متيسر هنا تمام، تسافر بره وتدين نفسك باقساط، يعني اقساط عشان ماتش كوره؟ يعني ليه؟ يعني ليه؟ انا عارف اللي احنا بنلم وما اعرفش ايه السبوبه، يعني ظهرت الفلوس منين؟ ما انتوا برضك بتقولوا احنا اللي هندفع لكم بالتقسيط ظهرت دلوقتي فلوس وعندنا 200 قفله كده. يا عم ده انتوا مش عارفين تاكلوا اللي عندكم. فانا ما اعرفش اللفه ديت، فببعت رساله لو في يعني زملكاويه محترم تتفرج على يا ابني سيبك من الحوار ده، بتحب فريقك على عيني وراسي يا عم، حبيت تروح المدرجات روح يا عم ماشي، وبتصرف وبتكلف، علشان كده بقول لك اللي بيروح المدرجات ده جزمته فوق دماغه، عشان ده بيدفع من جيبه، عشان هو اللي بيروح يساند الفريق، ماشي حلو ده. امال بره بقى وتقسيط وبتاع والموضوع، انا عارف ممكن تشوفها فاني رحله، بس انت هتدين نفسك يعني يجي سنه كامله وهتدفع مبلغ كبير يا ابني. شوف شغلك، في الاول والاخر الموضوع ترفيه يعني مش حرب يعني. واما الاهلي كان عاملها تحفل عليه، وبقولها دلوقتي، اما الاهلي ايه ده طالعين وبتدينوا، وفي ساعتها جمهور طلع قال لك ده لا علشان ما دفعتش قسط هيحبسوني. ما هو انت لو ما دفعتش هتتحبس. ما ليه بقى؟ ليه اللفه ديت؟ ما يعني انا شايفه موضوع غير موفق، وموضوع ملوش اي تلاتة لازمه. اللي عايز يروح عارف المواعيد وبيحجز من جيبه بتذكرته، ربنا رزقه يا عم. اما هم بيعلنوا للناس الغلابه، فببعت الناس يعني اللي الفئه البسيطه اللي زينا وزي معظم الناس، والله يعني لا وفر يا ابني فلوسك دي في جيبك وتدين نفسك بالقسط ليه؟ يعني يا ريت الرساله توصل للجميع. تعالى بقى للمدعكه كلها، وايوه صح كده، فوق معايا. ما انتش مفوق ليه؟ عشان ما عملتش لايك. ليه؟ لحد دلوقتي ما عملتش لايك ليه بجد؟ يا ريت تكون عامل لايك ومشترك في القناه. تعالى بقى للتوقعات، ومعانا شويه حاجات عشان عليها جدل الحكام، وفي حكم كمان من الدرجه العشرميه جايبينه لمباراه الاهلي وبيراميدز، والتفاصيل ديت خدها معايا واحده واحده. تعالى نبدا بالتوقعات بتاع نادي الزمالك، ونشوف مين الحكم بتاع المباراه بتاع الزمالك وانبي، وناخد الموضوع خطوه خطوه. زي ما انت شايف قدامك حكم الساحه محمود ناجي. ساعتها جمهور الزمالك مش ده بتاع مباراة الاهلي وسموحة، ركله الجزاء بتاع امام عاشور، الفجر عايزين يوقعونا. ماشي نيجي نبص كده، حكم فار محمد شناوي مش بتاع المباراة اللي فاتت بتاع بيراميدز، بتاع المباراة اللي فاتت اللي كان فيه حالات جدلية كتير بالنسبة الكرة بتاع عمر جابر اللي انا قلت عليها برضو ركله الجزاء، اللي يقول براحته من وجهة نظرك يعني، ما هو بيحكم لك تاني على الفار. فهي هتتقسم كده، دول جابوا له ودول عملوا له ودول علينا ودول مش علينا ودول بيتجاملوا هتفضل كده. هي الفكره انت تنزل في الملعب ادي اعمل اللي عليك، ولا ده هيسكت جمهور اهلي ولا ده جمهور الزمالك هيسكت. اعمل اللي عليك وما تعلقش شماعتك على اي حد ايا كان من الحكم، اجنبي ولا مش اجنبي. تمام. نيجي بقى المباراه. توقعاتي بالنسبه انبي والزمالك واحده واحده كده، علشان الموضوع في طار ليه؟ عشان انت لو كنت كسبت انبي في الدور الاولاني، انت تخيل دلوقتي كنت انت رايح بكام نقطه؟ 8 نقط. فرقه بتكون شكاير سعرانه كانت بتلعب ولاعب ينكش في الجمهور. زياد كمال كان بيحفل بتاعنا،
ما اعرفش كانت الحرب ديت ليه. فانت عندك طار بايه؟ بالثلاث نقط، مش طار تخسر. يعني فكره ايه؟ انذار فرقه ما تستاهلش ان انت تضيع نكش ما بينك وما بينها. هم هيحاولوا يستفزوك. انت عندك 2 لعيبه في مباراه الاهلي والزمالك لو غابوا ورحت في داهيه. ناصر منسي لو لبس انذار راح في داهيه، اخوان بزرق راح في داهيه. فيا ريت اخوان بزرق هتلاقي في تدخل وضرب من كل حته. لبست انذار مش معانا، ما عندناش حد يروح بالكره اصلا. ناصر منسي كذلك. يا ريت ببعت رساله من دلوقتي، اي واحد يستفزك خليك بارد. لو واحد قفل لك عينك بالبنيه كده خد طرد ما تحاولش. دي مباراه يعني تقدر تقول هي اللي هتوصلك للدوري. انت الحمد لله بعد مباراه بيراميدز خدت خطوه كبيره، فلازم تكسب. عارف ليه؟ عشان لو اتعادلت المباراه اللي بعدها مين؟ اهلي وزمالك، هتكون وقعت نقطتين، والفرق كام؟ 5 نقط، هيبقوا 3 نقط، والاهلي بتديله دافع لو كسبك مفيش فرق. هتروح فين؟ فما تديش حافز للاهلي. انت تبقى داخل مباراه الاهلي كسبان، حتى لو خسرت مباراه الاهلي والزمالك والكلام ده كله معاك كام نقطه في جيبك، تبقى ايه داخل المباريات اللي بعدها ان شاء الله ربنا يكرمك. بس دي مباراه فاصله. فيا ريت المباراه اللي زي ديت اللعيبه اللي عندها خبره زي عبد الله السعيد يبقى مفهم الكلام ده كله للعيبه، عشان مباراه انبي لا تقل اهميه ما بينها زي الاهلي والزمالك. دي 3 نقط ودي 3 نقط، بس ال3 نقط بتاع انبي هي اللي هتخليك داخل مباراه الاهلي والزمالك معلكش ضغوط. الاهلي اللي هيبقى مضغوط، يعني الاهلي لو كسب بيراميدز هيبقى لسه في الجيم، هو اللي هيبقى عليه ضغوط عايز يكسبك. انت هيبقى لا ده انا داخل معايا 5 نقط، حتى لو لا قدر الله خسرت ولا حاجه معايا كام نقطه في جيب. ما بالك بقى الكام نقطه دول تخش مباراه الاهلي والزمالك يبقى الاهلي مديله دافع يكسبك، فيبقاش في فرق نقط. فنركز في الحته دي بالله عليكم. توقعات في مباراه انبي والزمالك، انا شايف ان الزمالك هيعمل جيم كبير. يعني ايه؟ يعني انا شايف هنكسب انبي ان شاء الله فرق سكور. يعني ممكن الماتش يبقى 3 خفاجة ده كسبونا. انا شايف كده، توقعاتي كده، اللي احنا ان شاء الله مباراه انبي ديت هنسجل جوان، يعني لا 2 لا 3 ممكن نستقبل. بس توقعاتي اللي يعني 3-0 للزمالك ان شاء الله في مباراه انبي، ربنا يكرمنا فيها ونخش بقى على الاهلي. ما تخافش بقى ما تخافش كده. جمهور الاهلي اصلا قاعد حكايتك ايه بقى يا عم تراب؟ انت معانا ولا علينا؟ ابعد عننا وهنكسب يا والله. انا بقى نتكلم عن المباراه وعن طاقم التحكيم اللي الاهلي شاريه اهو. بيلعب قصاد بيراميدز اللي معاه ما شاء الله فلوس، والاهلي هو اللي شاري المباراه دي بتاع بيراميدز، فالاهلي هو اللي شاري الحكم. والحكم ده على فكره حكم الماني. تعال اعرفك كام نقطه كده، والناس اللي مش عارفه المباراه يعني انبي والزمالك في نفس اليوم بتاع الاهلي وبيراميدز، يعني ده 5 وده 8 للناس اللي مش متابعه. يعني انا عارف كلكم متابعين يعني، بس بلم لك كل الاحداث. تعال نعرف بقى حاجه عن الحكم، علشان انا شايفه ما حكمش حاجات كبيره قوي. يعني حكم مش في الصف الاول بنسبه كبيره. تعال نعرف حاجه كده. ادار 24 مباراه هذا الموسم بين الدوري الالماني الدرجه الاولى والدرجه الثانيه والثانيه يعني، والدوري الاوروبي ودوري المؤتمر بردك، ولقاء في الدوري اليوناني. لم يسبق لي اي اداره اي مباراه في دوري ابطال اوروبا تاريخيا، واداره لقاء ودي واحد للمنتخبات على مستوى الفريق الاول من عام 2002. تعالى بقى اسمه ايه؟ شليجر تواجد في 2024 ضمن طاقم حكام لقاء بيراميدز والاهلي، لكن حكم قرابع في مباراة اللي انتهت 1-0 بهدف وسام ابو علي. باسكال مولر صاحب 36 سنة سيكون حكما رئيسيا للفيديو وتعاونه الحكمة الألمانية. كده اظن يعني واضح قدامك ان الحكم السي في بتاعه مش اجمد حاجه. وزي ما قلت لك انت لو خاطبت دلوقتي اي اتحادات هتقول لك لا. ليه؟ عشان الصف الاول الحكام عندهم كاس عالم. يعني عنده ده امين عمر رفض علشان ما يحصلش عليه جدل عشان رايح كاس عالم، يعني عشان ما يحصلش بس عليه جدل. يعني فانا عايز افهمك ان الصف الاول عمره ما هيجي لك في الوقت الحالي، فبناء على كده انت رحت في الصف اعتقد ده الثاني او الثالث، يعني هي ما بين الثالث والرابع، لا هو مش تاني كمان. وساعتها بقى يا صاحبي نظريات المؤامره هتطلع. الاهلي اشترى حكم، ايوه فيها ركلتين جزاء. هو الاهلي اللي بيجيب، هو بيبعت للاتحادات، الاتحادات بتخاطب الاهلي. انت عايز يعني الحكم نفسه برتغالي اسباني يوناني من بوركينا فاسو، طلباتي اسباني الماني، بس دي طلبات الاهلي. يعني عايز حكم الماني او اسباني. انتوا بقى شوف المتاحين، يعني مش الاهلي اللي بينقي، هي مش خضار هي بس هو ده اللي بيحصل. فبناء على كده ده اللي كان موجود فجابوه.
فهنشوف. هي الميزه بس في حكم اجنبي، هو الحكم الاجنبي ده عارف اهلي، عارف بيراميدز. يعني هي الفكره مش عارف المشاحنات، مش لامم ده هيكسب ده هيعمل، عارف ده حسم دوري وكل ده، بس مش عارف النكش اللي ما بيننا، وعارف ايه اللي بيحصل عندنا والحكام، ومش عارف مين اكتر ومش مين، مش ملم. فبناء على كده ولا بيعرفني ولا بيعرفك، فبينزل يطبق قانونه هو اللي بيلعب بيه بره، مش اللي هو القانون. اصل هنا في الدوري المصري في حالات هنا بتحصل عندنا بتتحسب، في حالات بره ما بتتحسبش، صح ولا؟ بتبقى كوبي بيست. فهو هيطبق القانون بتاعه بتاع بره. يعني ممكن حالات هنا زي ما احنا ممكن نطلع نقول عليها ممكن بيحصل ركله جزاء، نقول عليها كلنا ركله جزاء، بس هو مش شايف ان هي ركله جزاء، عليه بقانونه هو بره، بالحالات اللي بيشوفها يوميا بره. ما هو القانون مش قرآن، وانت بتشوف هنا عندنا حكام مصريين هو كان بيحكم في الدوري المصري سامر عثمان ولا مش عارف اي جهاد اي واحد يحسب الحاله دي وما يحسبش دي، ويطلع في بيحلل الحاله نفسها، هي نفس الحاله، يقول لك على دي ركله جزاء، بيقول لك على دي مش ركله جزاء، صح ولا لا؟ بنشوف حكام كده كتير. فبناء على كده مش عايز يعني فكره ان الحكم ده حد جايبه مقبضه في جيبه، بلاش الشغل ده. وفكره ان هفضل اعيد وازيد، ده خد الدوري عاش عليه، ده خد الدوري عاش عليه، اللي يستحق ربنا بيكرمه. اما بقى بالنسبه للتوقعات مين اللي هيكسب في مباراه الاهلي والزمالك، انا شايف من وجهه نظري ان الاهلي عنده الدافع الاكبر. وعايز اقول لك ملحوظه، اللي هيخسر في مباراه الاهلي وبيراميدز هو اللي هينافس على المركز الثاني، خلاص بعد عن الدوري. الزمالك ان شاء الله لو كسب انبي، انت بتتكلم اللي هيخسر هيبقى فرق ما بينه كام؟ زود 3 على 5 8 نقط. والزمالك هيبقى عنده كام مباراه ساعتها؟ انت بتتكلم 3 مباريات ولا 3 مباريات، 3 مباريات 9 نقط، ايه 9 نقط هيبقى فارق ب8، هيخسر كل المباريات ولا؟ فخلاص اللي هيخسر المباراه بتاع بيراميدز والاهلي هينافس على المركز الثاني. يعني ساعتها هو اللي هينافس على المركز الثاني بقى، يلحق بقى الاهلي كسب فبيراميدز هيلحق في الاهلي، خلاص انا طرت الحمد لله لو كسبت انبي، طرت بعدت خلاص في فكره دي. هينافس بقى على المركز الثاني ان هو يوقع، يستنى الاهلي يقع او بيراميدز لو كمل، فالاهلي لو وقف خسر يبقى يستنى مين؟ بيراميدز يقع، هيبقى الحرب ما بينهم. اما انا هكون طرت خلاص، يعني ان شاء الله نكسب انبي، واللي هيخسر تقدر تقول بعد عن الدوري بشكل رسمي. اللي هيخسر توقعاتي انا شايف ان المباراه حافز اكبر للنادي الاهلي من حيث الجمهور، ومش بس كده. بيراميدز انت عندك كام لاعب وقع عنده بسبب الانذارات، يعني خط الدفاع كله وقع عنده، يعني عندك اسامه جلال، عندك احمد سامي، عندك كمان مروان حمدي وميلي عنده شد خفيف، يعني مفيش، يعني في عناصر مهمه. هو كان ممكن الشبي لو كان لبس انذار كمان، فانت تقدر تقول الاهلي رايح على بيراميدز وهو مهلوك كمان. فتوقعاتي يا صاحبي المباراه الاهلي وبيراميدز، انا شايف ان الاهلي هو الانسب للفوز. هي الكره ما فيهاش انسب وده تعبان وده لابس انذارات، ولا ما فيش، الكره ما بتتحسبش كده، الكره بتتحسب بالرجول على ارضيه الملعب ايا كان النجوم، وتوفيق من ربنا، دي اهم حاجه يعني. بس انا شايف ان الاهلي الانسب والاقرب للفوز، عنده دوافع ان هو لسه في الجيم، اكسب الزمالك، في عنده دوافع. يعني الدوافع ديت علشان هو عارف جمهور النادي الاهلي لو خسر مباراه بيراميدز هو كده بعد عن الدوري بشكل رسمي، والجمهور هيقوم فوقه، هيروح مباراه الاهلي والزمالك هتقدر تقول كده معنوياته هيبقى صعب طبعا، وهيبقى خسران من بيراميدز، هيروح معنوياته الاهلي والزمالك. الزمالك كمان يبقى هو جاي خسران والزمالك كسبان، هيبقى الزمالك عنده رغبه كمان اللي فكره انا الهادي هو اللي خسران عايز يهاجم فانا اديله. فانا اتوقع ان الاهلي هيفوز كام؟ توقعاتي من وجهة نظري انا شايف المباراة هتبقى فيها اهداف، يعني ممكن برضك 3-1 للنادي الاهلي. دي توقعاتي، مستني توقعاتك بالنسبة لمباراة الزمالك وانبي، مباراة الاهلي وبيراميدز. اهلاوي او زملكاوي في الكومنتات يا صاحبي، توقع للزمالك وتوقع للاهلي، انا عايز اشوف توقعات كتيرة بالنسبة للمباراة دي، عشان ده يوم تقدر تقول عليه حسب الدوري، او بمعنى اصح هيدي لك كل حاجه بقى، يعني اليوم ده هيحدد حاجات كتيره. وتعالى كده الكام خبر معانا زي ما انت شايف قدامك، 40,000 مشجع لقمه الدوري بين الاهلي والزمالك، 20,000 لكل فريق، وانا شايف بدات تزيد، بدل ما كانت الاول 3 بقت 5 بقت 11 بقت الحمد لله 20,000. فاعتقد يا ريت يعني الرابطه واتحاد الكوره حلو اما تلاقي مشهد حضاري طالع بشكل كويس، يعني اهو
الدور الاول طلع بشكل كويس، ما كانش فيه نكش من الجمهور، تمام حلو قوي. والعقوبات كل واحد بيلتزم والكلام ده كله، زود كل شويه زود علشان نشوف استاد القاهره كده زي زمان متقفل، نصدر صوره كده للناس عشان انت بتشوف الملاعب بره عامله ازاي والجمهور اللي بيحصل. فما تصدر صوره عشان بس بيقول لك ايه الدوري بتاعنا ضعيف، انت تصدر بس المشهد. احنا كده كده كمشاهدات وكل حاجه معديين الناس دي بكتير. ده مش كلامنا احنا، ده كلام الفيفا في الترتيب، مش كلامنا احنا. معديين كل الدوريات مع احترامي والله لاخواتنا الاشقاء العرب، معديين عشان الحمد لله احنا ناس بتحب القرآن، ما عندناش منتج كبير. بس اعتقد اما تصدر بقى ايه الجمهور ده هنا والجمهور هنا وتيفو قصاد تيفو شكل حضاري، فيا ريت يعني حته الجمهور دي تزيد مع الوقت شويه وبشويه. واخر حاجه معايا يا صاحبي هو تصريح من كابتن طارق، لا حول ولا قوة إلا بالله، بيقول لك ايه الأهلي ممكن ما يتأهلش للكونفدرالية، ونفسي بيراميدز حبايبنا يلعبوا مع الزمالك في دوري الأبطال. ما عنديش مشكلة تقول إن الأهلي يروح كونفدرالية أو بيراميدز يروح كونفدرالية، أنا عندي مشكلة بس حبايبنا، يعني هي الجملة دي هي دي المعضلة، هي ديت اللفة. طب ما الأهلي ده غريمك من ساعة ما اتوجدت، ليه مش حبيبك؟ يعني ماشي بيحصل نكش ما بينك، ليه مش حبيبك؟ طب ليه بيراميدز حبيبك؟ طب ليه الفكرة؟ يعني قول ليه الفكره بيراميدز حبيبك؟ انا مستني والله الناس تقول يا بيراميدز حبيبك في ايه؟ عمل لك ايه؟ سيبك بقى من الناس اللي بتهبط في الملعب والكلام ده كله، سيبك بس بالحته دي. يعني عمل لك ايه؟ بيديك فلوس؟ بيديك لعيبه؟ بيعمل لك يعني عايز افهم بس. ده بالعكس من ساعه ما انشئ انت بتروح الكونفدراليه. ساعه ما انشئ وقف على رجله كام سنه كده ومجاز بقى له 3 سنين بيوديك. حبايبك في ايه؟ فاصلا انت المفروض مش فارقه معاك، فتطلع تقول انا اتوقع ماشي الاهلي يروح السنه دي الكونفدراليه، ماشي قول حقك، قول انت اتوقع بس بلاش كلمه حبايبنا ديت والنبي ما ناقصه. علشان فعلا ما هو ليه كل مؤتمراتهم اللعيبه بتاع اللعيبه الزمالك السابقين هي اللي بتروح، ليه ما بيجيبوش لعيبه من الاهلي؟ ليه فبيبقى في حاجه غلط وبيتكلموا علينا وبيقول لك يفوت ومش عارف بيدفع لهم وفي حاجات والله معظمها كلها غلط. وبيراميدز والله مش عايز حد اصلا، يعني بيراميدز نفسه ولا طايق الاهلي ولا طايقني، بس هو زي ما انا بقول لك بيرمي لي العظمه، فبناء على كده انا باخدها. فانت بقى كاعلامي او زي ما هو مع احترامي لكل الناس اللي بتطلع تتكلم على بيراميدز، لا تلاقيه بيتكلم بشكل كويس. طب ليه بيراميدز اتظلم؟ طب ما يولع يا عم، ما تتكلمش عليه، ما هو دايس فوقي وهو اللي فهو علشان عارف انت اللي بتتكلم باسمه في الاعلام، فبيرمي لك كام حاجه كده، ايه تعالى ايفنتي تقوم جاي حته جاتوه على حته. يا ريت نركز مع الزمالك، اعتقد يستاهل ان احنا نركز معاه بس الزمالك بس وبس كده. استنى توقعك يا ابو الصحاب في الكومنتات، انا ممكن تبقى توقعاتي مبالغ فيها. ايه ده الاهلي هيكسب بيراميدز 3، انا توقعاتي كده. الزمالك هيكسب انبي، انا توقعت كده، ونشوف بعد نهايه المباراه. انا توقعت المباراه اللي فاتت كانت 2-1، الحمد لله خلصت 1-0، بس المهم الناتج ان النتيجه ايجابيه لنادي الزمالك. فانا توقعاتي برضك ان شاء الله الزمالك يكسب، ومتوقع برضك ان الاهلي هيكسب، والصراع هيبقى مستمر اهلي والزمالك لحد ممكن الجوله اللي بعد اهلي والزمالك. دي توقعاتي، فمستني توقعك في الكومنتات. لو وصلت لحد اللحظه دي يا صاحبي ولسه ما عملتش لايك هكون زعلان، فيا ريت يا صاحبي اعمل لايك، ولو جديد مش مشترك في القناه اشترك في القناه وفعل الجرس، ويا ريت تدينا شير، هيساعد ان الفيديو يوصل لعدد كبير من الناس ويستمر معاك كل يوم. هو كده كده المباراه بكره فيا ريت تبقى مفوق معايا كده ومسهر، علشان ان شاء الله الفيديو هيبقى دمج ما بين مباراه الاهلي والزمالك بكره ان شاء الله. هلم كل الاحداث بالنسبه للمباراه، فيا ريت تبقى مفوق كده ومفعل الاشعارات علشان ان شاء الله اما ننزل فيديو يجي لك اشعار بيه. وانا بقول كفايه كده، ونتقابل فيديوهات جديده. سلام.